اهلا وسهلا ومرحبا بكم يا جماعه. ال vlog هذا طلبتوه مني برشا. ال vlog هذا بعد المطر القويه، ربي يرحمنا وربي نعمنا ان شاء الله. بعد ما الدار غرقت بالمي وصارت كوارث والحمد لله، قلنا نعملوا grand ménage، نحضروا تحضيرات الشتاء. بدينا ببيتي اني وماما، ركحنا الامور الكل. هذا نهار احد. نحينا الدبش اللي مشيت غسله، نحينا الفروشه، كل شيء تو نماركيهولكم ان شاء الله على ستوريات انستغرام بقدره الاله. فرغت كل شيء، نحيت التحف، بما انه المي دخل شوية للبيوت مش برشا. هاني ضربه اني ضربه ماما به. نمسح هني في كل شيء لهني بالكارولان. الحقيقة حاجة ياسر طيارة للتحف، للوح، لكل شيء. اني عن تجربه، فاوح وامور مريقله. باهي المري لهني تكسر لي شويه، اللي يجي يركب لي فيه الله يهديه، دفع الله ما كان اعظم، كسروا ما يسالش في الميل ولا في صحة البدين. مسحناه بالاجاكس. شوف الامور الكل هانيه، ربي يفضل يميمتي. هذاك هو الكارولان، خذيته اني لهني savon Marseille، حاجة خارقة للعاده. باهي بعد ما مسحنا وفرحنا والامور الكل قديناها، مش نفرشوا الفرش. الفروش هذوما من La Classe de Coton Beige، ياسر هايلة الحق متاع ربي. خذيت منهم زوز لايا وزوز الماما. سالتهم قلت لهم عندكمش متاع شتي؟ بعثوا لي تصاور مزيانين، تنولي كان هيك ناخذ من عندهم بقدره الاله. ماما تتفنن كل شيء، كل شيء، اي حاجة عجبتكم واي حاجة شفتوها تو نولي نماركي لكم على الانستغرام بقدره ربي في ستوريات، كل شيء تقوه به. جينا للمسحين، المسحين ان نمسح بليلاس هذايا كيف كيف الكل نفس الرواية، حين نموت على الريحة هكية. الحقيقة بيتي صغيرة ومتحفنه ونحب الشور فيها. انا هذوكم الزرابي gris كيما القاع وكيما السرير. شوفوا لنا لهني هذه appareil شريتها من مساكن من ترفر، مش غالية، ب15,000. تحط فيها المي وتحط اي produit. اني لهني من وقاده كيف كيف تو نماركي لكم ان شاء الله. هذوكم يتقطروا هما بخور، هذا كان نحطه في ال appareil هذه مع المي ونحطوها في ال charge، طلع ريحه خارقة للعادة. خذيت اني 3 روايح تقريبا عندهم. وكملنا توا زينا. وشوفوا هذايا من Art Déco زاد شموعه يهبلوا زاده محليهم ومفح ريحتهم. نموت على الجو هذاك، خصوصا كي الدنيا تبرد. توا هذايا تقريبا عندي جمعه من اللي كملت صورته، بالمونتاج بكل شيء. الحقيقة تعطلت فيه شوية، لكن وقت اللي نصور فيه الدنيا باردة. شوفوا زاد لهني هذايا من تو نماركي لكم كل شيء، نسيت منين الحقيقة. شوفوا محليها بيتي كيفاش خرجت في الاخر. اعطيوني رايكم بربي في الكومنتات وقولوا لي. عندي كل شيء وريته لكم، لكن برشا قالوا لي نحب فيديو طريقه vlog تخميل وترتيب وكل شيء. حاطين هكا الدبش الكل في الغسالة، حطيتها على ساعة ومشينا لبيت ماما. كيف كيف الفروشه من نفس l'adresse. هي فرغنا كل شيء باش نحطوه في الغسالة، عملنا دورتين غسالة انه تبارك الله برشا دبش. خرجنا الزرابي، هاني هي فرحت لي بيتي وني نفرح لها بيتها باش نكونوا قد قد. بربي وللي مش يكتبوا لي كومنتارات، ما عندك ما تعمل قاعدة تخمل. اني ماما، اني الطفل الوحيد عند ماما، كان اني ما نعاونش ماما شكون مش يعاونها وشكون مش يجي وربي خلينا لبعضنا. وراهو الشور مش مقتصر عن نسيه كهو، راهو الشور والتنظيف والتنظيم والترتيب مش مقتصر على الانثى فقط. لذلك بربي اخطونا من الكومنتارات الخايبة والتعليقات الخايبة والحكايات الفارغة. وللي يسألوا ما عندك ما تعمل وما تخدمش وكل شيء، بطبيعتي كيف نبدا نخدم مانيش مش نجي مش نقول نخدم في هذا، حاجة تخصني. اللي انتم عليكم تتفرجوا في المحتوى اللي نحب نوصله لكم ومحليكم. راهي الناس الباهيه اكثر من الناس الخايبة راهي، والحمد لله. لكن فما برشا عباد تبعث لي في ميساجات، الحمد لله ما نتاثرش وما نحسهمش. شوفوا ماما بيتها كيف كيف الفروشه ياسر هايلين، وهنا نمسحوا في الاباجوره منا. الاباجوره تو نهبط لكم زاده منين شريتها، هذيك كيف الثرايه. بالمناسبة عندي الثرايه كيما الاباجوره هكاكا من الفوق، معناها هي ورده بيضة تو نوريها لكم توا. زاده، عندي زوز، واحدة حطيتها والاخرى نحب نبيعها. للي intéressé ويحب يشريها يبعث لي message، تو نهبط لكم زاده على story ونهبط لكم بقداش شريتها وبقداش باش نبيعها. باش نبيعها ارخص شوية ما يسالش، اما اللي intéressé يبعث لي. فاحنا بنفس ال gamme زاده. بيت ماما. الحقيقة بيت ماما كيف تتنعوش وكيف تتخمل، الحقيقة خير من بيتي. كان تشوفوا محليها وكل ريحه وكل شيء تحسوا على الحلوة والالوان ومحليهم هايله. شوفوا محليها حقا. والموبيليا زادت نقول لكم منين خذيتها، خذيتها من صفاقس ظهر لي. هي الثرايا ياسر حلوة الحقيقه. قلت لكم بيت ماما الحقيقة كيف للي يدخل ينجذب بيت ماما. سبحان الله، ديما بيت البنات فيها charme اكثر وفيها روح. به، هذه بيت القعد العربي، خرجنا كل شيء كيف كيف. انا ذا دوري، هذه بيت القعد العربي، احنا نسميوها في دارنا البيت الشرقيه. ماما تفرح. هذا الكل قبل نص النهار. وراهو التخميل يفرق برشا بين انك تصور وبين انك ما تصورش. بعد ما مسحناها ونفضنا الحصيرة نرجعوا نفرشوا. نفرشوا المربوعة متاعنا. هذوما فيهم أكثر من جراية، لكن إني حاطط منهم كان زوز، ما فهمش علاش الحقيقة. مخبيهم، مش مخبيهم لأني نحب نخبيهم، ناقصين شوية حاجات تو نكملهم بقدرة الله. ركحت الأمور الكل، حطينا الطاولة، لازم هدهنا الطاولة إن شاء الله ربي يسهل. حطينا عليها ال nappe متاعها. نحبو كان كاك ال nappe، أوه شوفوا الاختراع. تسنست نحبو كان كاك. حطيت هذه متاع النحاس، هذه متاع عرس ولد عمتي. ولد عمتي تبارك الله عنده تقريبا 20 عام عرس. عملت هذوكم زادا برشا، حطيت منهم شوية برا. وحطينا اللوح هذي لهني، حاطط طاولة بلاستيك مدورها بكراسيها، غير كراسيها وقتها ماما تغسل فيهم ما حطيتهمش. شوفوا المبخرة هذه قداش نموت عليها. زادة من page نسيت اسمها تو نحطها لكم في الانستغرام. وال nappe ال gris هذاك زادة شريته من page، والله قعدت نلوج على ال page اسمها لتوا لقيتها بالحق، وقت اللي نلقاها تو نماركيها لكم. نسيت اني الحقيقة ما نشريكمش من الباجات، قليل فين نمشي نشري من الاسواق. مشينا للكوجينة اللي هي العز، زوز الشيش ما كاش تقطر تو فقت. هاني سكتت، لاني ما سكتتش. ماما حطت تغسل في الماعون بعد ما سلتته الكل. احنا نسلتوه من الاول مي وجفالك اهو، نسلتوه يعني نحيو له السقاوات والكل، ومن بعد نبدلوا المي ونركحوا الامور الكل ويتغسل ويتمصمص يتشلل يعني. انا اللي لهني في على اليمين هذاك مسلوت، مازال ما تغسلش، نحينا له اليدام وتوا نغسلوه حسب ما تقول ماما. هني تقول لي يتمل عليا وانا نقول لكم. انا هي ماما عليها الخسلين وانا عليا الترتيب، على خاطر إن نعرف البلايص. كوجينتنا مازالت ماهيش كاملة، ان شاء الله تو تكمل ان شاء الله. ماهيش مقلقتني الحقيقة، مادام البيوت كاملين والامور الكل هانيه مش مقلقتني. نمشي نرجع المعون لكل اماكنه والبلايصو. اني الحقيقة اللي نرجعوا ماما ما تعرفش. بيه متعبة شوية الحكاية الحقيقة، نكره ترجيع المعون، لكن نتلز كيف ترجعوا ما تحطش مع بعض، الحقيقة ما تقدوش. يعني منظمهم كل service وحده. هذا يا الغاز لازم يتمسح كيف كيف بالكارولا. الحقيقة هايل هايل ال produit هذاك هايل. هاوك هذا يظهر لي بالصابون الأسود، يظهر لي هيك يعني نبدأ بحقك الحديد. نعرف ما يجيش وكل شيء، ما الغالب. ونحط شوية من ال produit المعون، وهذيك شريتها من السوق بالفين. حكايتها فارغة والله. ذيك هنا الحكين الغاز وبرا هاني بدلتها. ومن بعد نمسح بطرف مبلول نظيف. محليك يبدا نهار ترتيب وتنظيم، انت وميمتك تبداو عاملين جو، وريحه النظافة، ريحه النظافة محليها، وخاصة كي تبدا النهار مندي شوية، النهار فيه ندوه فيها برد. احنا ديما اول الشتي نعملوا gros ménage للدار باش الشور يقل، واول الصيف نعملوا gros ménage للدار باش مش نبدلوا الدبش برا، نطلعوا دبش الصيف ولا الشتي، لا gros ménage كامل للدار باش اذا تصب المطر والدنيا تبرد ماناش باش نقعدوا كل يوم هاو هذه لنا هذه لنا، لا. نعملوا هكاكا تقعد الدار منظمة كل يوم خفيفي. حاطين البراد العزيز الغالي. عن الدنيا ترتبت ونظافته ما شاء الله. وال four، ال four فوكس، ديما تسألوا فيا ال four متاعك، الحقيقة باهي وطيارة وكل شيء، لكن ما عجبتنيش فيه فازة، كان يرجع بيا الزمان ما ناخدوش أكحل، يشهب وما يقعدش يلمع، ما عجبتنيش فيه الفازة هكاك. شوفوا الفازة اللي عملتها، اني نموت على الكيسان الانتيكا والكيسان تاع القهوة هكوما، اني عاشق الكيسان القهوة، اي دار ندخلها نلقى عندها كيسان قهوة نموت، لازمني نروح بكيس. عملت فوق ال four كيسان، بلاصة نتاع كيسان قهوة، ازور كيسان القهوة، نموت على كيسان القهوة، اعطيني الكيسان وسيبني. اللي اي دار ندخل لها نلقى كيس ويعجبني نروح به. انا تنبيه ليكم انتوما، تو راني اي دار مش ندخل لها ونلقى كيس نتاع قهوة مزيان انتيكا يعني وحلو وفيه حاجة unique، راني مش نروح به. باهي ماما فرحت لنا الكوجينه، شوفوا هاني نظافت ولات مرتوبه. افطرنا وقتها، طيبنا كسكسي بالعصبان. سامحوني على الصوت على خاطر قاعد تو في الجراج، صوت الكريهب والكل. مشينا تو لبيت القعاد بعد ما فطرنا بالطبيعة وعشعشنا. بيت القعاد خرجنا كل شيء. بيت القعاد الحقيقة نحب تخميلها زاد. هذه بيت القعاد اللي نقعدوا فيها كل يوم، البيت الرسمية. هاني فرحتها، هذه فيها برشا حاجات من برشا اماكن نماركيها لكم ان شاء الله. يسالوا فيها برشا على التبيات هكوما، ظهر لي من جوهر شوبينغ، ومش غاليين، مش غاليين حتى طرف. نحينا بيت الفطور، تعرف علاش خرجنا البيت هذه؟ لانه البيت هذه في المطر صارت فيها مشكلة، نديت والله غالب ودفع الله ما كان اعظم، وصارت مشكلة في السطح خاطيتنا وهبطنا الميم الحيط. هانكم تشوفوا، شوفوا الجو، شوف. مسحناها كيف كيف بنفس البرودويات، وماما فرشت الزربية. شوفوا ياسر حلوين وخارجين على بعضهم. قاعد نحط في المخادد، المخادد زاد واخذهم، نسيت البلاصة الحقيقة، نسيت الأماكن، تو نولي نماركيها لكم. حاطين الطاولة وماما قاعدة تحط في الديكور، حاطين الورد وحاطين الكواتر نتاع زهور سيستر براند. بدينا نرجعو في الاثاث، ناقص غادي كاين الكواترو الكبير اللي هو الغالب تكسر لي، واني نركب فيه الراجل اللي ركب لي المري واللي كسر لي الكواترو واللي كسر لي المري، الله غالب وبر. جات العين فيه، كان كواترو كبير غادي كاين فيه تصوير سيدي بوسعيد وجو محلاه مرسوم باليد، الله غالب. رجعنا ماما هاني تمسح بنفس ال produit، تمسح في بيت الفطور في الكراسي والطاولة يعني. حاطين هذه من عزيزة، هذه تابعة كل شيء زاد نفس ال thème. حطينا القفص على انغام نبيها كراولي، هاي طلت هاي طلت. وبديت نرجع في الديكور بشوية بشوية. هذه زادت تكسرت، كانت عندها اختها الكبيرة، تكسرت الكبيرة وتوا مشات الصغيرة. هذوكم الحقيقة مزيانين، لكن ما ننصحش بيهم على خاطر ما يركحوش، اول ما تدني الطاولة يطيحوا. بخرنا بالطبيعة من وقاده، واش خير من بخور وقاده وكل الريحة البنينه اللي تدوم نهار كامل. هكا هو. والبيت نامت، البيت نامت. شوف، والكواتروات زدنا مسحتهم ماما. ومشينا من بعد حكاية لل salle de bain. ال salle de bain نحطوا غادي كايا ال produit. انا هو احنا ما ناخذوا في الصابون السائل من Terre des Senteurs. كيف تفرغ الوحدة، تفرغ الدبوسه ماما تعبيها بالمي وتولي تحك بها اللافابو. شوفوا التكتيكه، الصابون السائل هذاك نتاع اليد، بعد ما توفى الدبوسه تعبيها بالمي وتولي تحك بها. يعني حكت اللافابو، حكت الشيشمه والامور الكل، وهنا ولا يشعل شعيل ما شاء الله. هاكا توا بالله جاكس المري. انا طرف قديم، تريكويا كي قديم. قطعته واني قدت بيه، عملت بيه ذيول. تو مش تسلت التواليت، التواليت مازالت ناقصه الدوش، مازالت ناقصه ال douche cabine هذاك البلار، ربي يسهل ان شاء الله لو يكمل بقدرة ربي. وحاطينا الديكور وشعلنا الاضواء، وشوفوا الجمال وشوفوا الرقي، تبارك الله تبارك الله على ميمتي ردتها تشعل شعيل. توا presque اخر حاجة اللي هي تسيق وسط الدار، الجراج ما عملناش شي، قلنا ان شاء الله نهار اخر عيينا. انا سيقنا وسط الدار، نمسحوا الشبابك بطرف المسحيل. سامحوني على الصوت كما قلت لكم. حطينا الطاولة وعليها ال nappe متاعها وندوروا بها كراسيها، ومن بعد اكاهو الراحة والاستجمام. شوفوا وسط الدار ما شاء الله نظاف، ومن بعد الراحة والاستجمام مشيت عملت شوية كيك، ومش في نهارها عملته الحقيقة، هو بيت وفركت معاك عبا رمان، ومش نطيب قهيوة وكهو. ونهاركم أسعد ليام، bye bye.